والليل في تعريفه ياسين في تشريفه محمد وينسى خير باطن قلب عليم شاغل وحي يريد ناعم صدر صفاء محمد يوم العناية والكلام نور الهداية والنعم إذن الشفاعة للأمم يوم الجزاء محمد على المدارج في الجمل ختم النبوة في الرسل والأمر في القرآن قل يا أيها لمحمد صدق في تصديقه فاروق في توفيقه عثمان في ترفيقه هذا الفتى لمحمد سبقه في غفرانه عماه في رضوانه وبناته في جنابه فوق الصفاء لمحمد بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله تعالوا عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العظيم الجليل الجبار يذكركم ويدعو يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وجل وتم وأكبر والله